الأستاذة المحترمة آمال المرزوقي. الفيديو ده علشان حضرتك وعلشان المشكلة اللي بينك وبين أسماء إسماعيل. لسه من شوية شايفة لايف لأسماء إسماعيل. أسماء إسماعيل اللي معرفهاش تيك توكر مصرية، وعرفت إن هي موجودة هنا في الإمارات. لما استنيت شوية في اللايف لقيت مكالمة بينها وبين والدتها في مصر. والدتها مريضة وبتدعي لها وتيجي بالسلامة وانا منتظراكي. طبعا اسماء انا عرفت ان هي في محنه وفي مشكله مع تيك توكر والبلوجر الاستاذه امال المرزوقي. حصل قبل كده بينهم خلاف، وطبعا اسماء دخلت الامارات. فبعد ما دخلت الامارات عرفت ان في منع سفر، وهي مش هتعرف تغادر الامارات تاني او مش هترجع لمصر. مكالمة أسماء مع والدتها أثرت فيها جدا جدا، وافتكرت والدتي زمان لما كنت بقول لها هسافر واروح وهاجي، وقد ايه فضلت معترضة على موضوع السفر. ما علينا بدون الدخول في أي تفاصيل. أنا والله العظيم أتمنى أستاذة آمال المرزوقي يوصل لها الفيديو ده. نتمنى الفيديو يوصلك، نتمنى إنك تعفى على أسماء، نتمنى إنك تتنازلي، نتمنى إن أسماء تقدر ترجع بلدها علشان خاطر والدتها المريضة، ونتمنى إن أسماء لو كانت غلطت تكون يعني خدت درس من الموضوع، تبصي لجزئيه والدتها المريضه. انت ام وعندك اولاد، واكيد هتحسي بالكلام اللي انا بقوله. انا اولا واخيرا عامله الفيديو ده لاجل خاطر والده اسماء، الست المريضه اللي منتظراها، اللي كانت عماله تدعي لها في اللايف ان ربنا يرجعها لها بالسلامه، وان بتقول لها ان انا عايشه من خيرك، وانا عايشه على حسك. كون ان هي ممنوعه من السفر، فانت حقك كده اخدتيه. انا عمري ما كان في اي علاقه بيني وبين اسماء اسماعيل، بالعكس انا كنت بعترض على حاجات كتير هي بتقولها او بتتشير على لسانها، لكن هي في موقف دلوقتي لا تحسد عليه علشان خاطر والدتها المريضه. رجاء الاستاذه المحترمه امال المرزوقي، لو في تجاوزات من اسماء في حقك فانا بستسمحك وبعتذر لك بالنيابه عنها، وبقول لها زي ما ربنا سبحانه وتعالى قال في كتابه العزيز: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. يعني انت لو سامحتي أسماء لاجل خاطر والدتها المريضة، فأجرك إن شاء الله هيكون على ربنا سبحانه وتعالى.